عليكم. عليكم السلام. شلونك حسوني ياسين؟ شلون صحتكم؟ شنو معاناتكم انتم؟ مش محتاجين حجي حسوني؟ والله احنا محتاجين راتب اخوي مدفوع وعربانه كهربائي. خير ان شاء الله، سهلة. شلونك ياسين حبيبي؟ زين. شلون صحتك؟ زين. انت شبيك؟ مقطعين راسي. ايش قد هو راتبك وقطعوه؟ 100. 100,000 وقطعوه من عندك؟ وهسه انت شو تريد؟ وانا اريد عربانه كهربائي. تريد عربانه كهربائية؟ سهلة سهلة. وانت حسوني؟ والله انا اريد بس راتب اخوي، ليش قطعوه؟ راتب اخوك سهلة. عربانه كهربائية. ان شاء الله.